السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1. في لا فيديو اللي فاتت درت معكم لا كاتريام بارتي اللي هي لا بوزيسيون ريلاتيف دو دو دروات، وفي لا فيديو الجاي غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2، وفي لا فيديو اللي تابعوا ان شاء الله لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3، ونرجعوا دابا نبداو لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1. دونك في ليكزيرسيس اشنو عطاونا؟ قالوا لنا on considère les points donc عطاونا البوان A دي كوردوني 3 2، عطاونا البوان B دي كوردوني 2 moins 1، وعطاونا لا droite D d'équation cartésienne 3x moins y plus 6 égale à 0. مزيان. La première question قالوا لنا مونطري بأن لا دروات AB مع دي راه سون باغالي. دوك باش نمونطريو بأن هادو باغالي اشنو خصك دير؟ باش تمونطري بأن جوج تاع لي دروات راه سون باغالي، خصك تمونطري ولا خصك تبين بأن الديتيرمينون تاع لي فيكتور ديريكتور ريسبكتيفمون تاع دي و دلتا خصهم يكونوا خص ديتيرمينون ايكالا زيرو، بمعنى اخر اي و في خصهم يكونوا كولينيير. دونك اول حاجه غنمشي نحدد اشنا هي الفيكتور ديريكتور تاع ا بي. بارمي لي فيكتور ديريكتور تاع ا بي هي الفيكتور ا بي، وبالنسبه لا دروات دي سهله غنجبدوها من ليكواسيون، هي ديك هي الفيكتور دابسيس موان بي يدوردوني ولا هي ديك دوردوني 3. دوك اش غندير دابا؟ اون اول حاجه اون ا بي خصني نحدد ليها لي كوردوني تاعها. دوك شنو هما لي كوردوني تاع الفيكتور ا بي؟ لابسيس هو لابسيس تاع ليكستريميتي مو لابسيس تاع لوريجين، وبالنسبه لوردوني نفس هو لوردوني تاع البوان بي مو لوردوني تاع البوان. دونك نطبق هادشي. دوك تعطينا 2 موان 3 هذا هو لابسيس، وبالنسبه لوردوني هي موان 1 موان 2 موان 1 موان 2. سيتادير غنلقاو هنا ا بي 2 موان 3 هي موان 1 و موان 1 موان 2 هي موان 3. مال هادي إيتان فيكتور ديريكتور دو شنو؟ دو لا دروات ا بي. مزيان. خصني فيكتور ديريكتور تاع لا دروات دي. منين غنجبدها؟ غنجبدها من ليكواسيون كارتيزيان. الا رديتو معايا البال في ليكزيرسيس ما كايناش شي فيكتور سميتها او ولا هي عطاوها لنا. دونك هنايا الفيكتور، هنايا كاين الفيكتور او. دونك هاد الفيكتور نسميها في المثال في، نسميها في. علاش ما استعملتش الفيكتور او؟ لان او راه كاينه في ليكزيرسيس. ها هي مزيان. شنو غندير هنا؟ غادي نمشي نرجع نشوف كيفاش كنجبدو الفيكتور ديريكتور ابارتيغ من ليكواسيون كارتيزيان. لا بروبريتي هي هادي. دونك ملي كيكون عندك شي دروات قالوا لنا بان لونسومبل تاع لي بوا اللي كيفيرو فيها ايتيون دروات، اشنو هو الفيكتور ديريكتور تاعو؟ سموها هنا او، انا هنا سميتها في. مزيان. اشنو هو لابسيس؟ هو الكويفيسيون تاع ايكغيك كنضربوه في موان 1. هي بي هي موان بي. شنو هي بي؟ هي الكويفيسيون تاع ايكغيك. شنو هو الكويفيسيون تاع ايكغيك هنايا؟ الكويفيسيون تاع ايكغيك راه هو موان 1، هي موان اللي هي موان 1، ولكن ما تنساوش هنا راه كنديرو موان بي. دابا عندي بي في هذه الحاله، عندنا هي 3 وعندنا بي هي موان 1 و سي هي بلس 6 اللي هي 6. دونك شنو هو لابسيس هنايا؟ هو موان بي، معنى اخر موان 1 اللي هي 1. مزيان. شنو هو لوردوني؟ الاورتو هو هو 3 ولا هي 3.
مزيان. مال هادي إيتان فيكتور ديريكتور دو شنو؟ دو لا دروات ادي. مزيان. دابا شنو غندير؟ قالوا لي في لا كيسيون مونطري بان ا بي مع دي راه سون باراليل. دوك غنمشي خصني نلقى الديتيرمينون تاع جوج تاع لي فيكتور ديريكتور، خصني نلقى ايكال زيرو. اون الديتيرمينون تاع ا بي مع في، هذا هو الرمز تاع الفيكتور ديريكتور. غنحط لي كوردوني تاع ا بي هنايا وغنحط لي كوردوني تاع في هنايا. شنو هما لي كوردوني تاع ا بي؟ ها هي موان زا موان 3. وشنو هما لي كوردوني تاع في؟ هي 1 3. دوك عطينا موان زا فوا 3 اللي هي موان 3، كنديرو البرودوي وكنديرو موان هنا هذا في هذا، موان هذا في هذا. الموان مع هاد الموان تاع القاعده نمشي غير بشويه، هي موان 3 فوا 1. دوك عطينا هي موان 3، هنا الموان تعطينا البلوس، و بلوس 3 فوا 1 هي بلوس 3. دونك هادو راه هنا غتعطينا هاد الموان 3 بلس 3 هي 0. دونك لقيت الديتيرمينون تاع لي فيكتور ديريكتور تاع لا دروات ا بي مع دي كي دايرين كولينيير. دونك دابري هاد لا بروبريتي هادي لقيت الديتيرمينون ايكال 0. دونك اش كيعني هادشي؟ بان دي مع دلتا راه باغاليل. هنا ما عنديش دي مع دلتا، عندي ا بي مع دي. دونك اشنو؟ دونك ا بي اي باغاليل ولا ا بي افيك ولا ا دي ا بي و ا دي سون باغاليل، وهذا هو الرمز تاع باغاليل. مزيان. نمشي لا كيسيون الاخرى، لا كيسيون 2. في لا كيسيون 2 شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا سوا دي ولا سوا دلتا لا دروات باسون بار ا يو دو فيكتور ديريكتور يو، هما لي كوردوني تاعها. قالوا لنا في لا كيسيون دوني ليكواسيون كارتيزيان، دوني ليكواسيون كارتيزيان دو دلتا. عافاكم نصحوا هنايا، ماشي دوني ليكواسيون، دوني يون ايكواسيون. مزيان. دوك اش غندير هنايا؟ نمشي نرسم بعدا شنو عندي باش نعرف شنو غندير تمايا. عندي لا دروات سميتو دلتا، ها هو دلتا. هاد دلتا مالو؟ قالوا لنا تما باسون بار ا، دونك راه باس بار ا. عندنا لي كوردوني تاع ا هي 3 2. مزيان. اشنو اخر؟ عطاونا الفيكتور ديريكتور. الفيكتور ديريكتور دوك غتكون شي حاجه بحال هكا، ها هي. بالنسبه ل عطاونا لي كوردوني تاعها 4. شنو هذا؟ هو لابسيس والاردوني هو موانزا. مزيان. قالوا لنا دوني يون ايكواسيون كارتيزيان. يون ايكواسيون ماشي ليكواسيون، يون، حيت كاينين بزاف، بغينا حنا غير واحد. مزيان. يلا شنو غندير؟ غندير سوا غناخد واحد الام دي كوردوني اكس ايكغيك ابارتيال لو بلان، ابارتيال بي لو بلان بي. مزيان. on a m دي كوردوني اكس ايكغيك ابارتيال دلتا. دابا هذيك البوان اللي خديتها من لو بلون، نعتبروا هاد الورقه عندي هي لو بلون، انا خديتها دابا في دلتا. غنمشي ناخد ام هنا ولا هنا، المهم هو خدها في دلتا وخدها ديفيرون دو ا. مزيان. دونك الا كانت هنا ام ابارتيال دلتا، عندنا ام ابارتيال دلتا. شوفوا معايا اش ممكن نقول على الفيكتور ا ام مع يو. الفيكتور ا ام مع يو اش ممكن نقول عليهم؟ الا رديتو البر راه لي سيبور تاعهم ولا عندهم ميم ديريكسيون. دونك بويسكو ا ام يو عندهم
ميم ديريكسيون، ما كيهمنيش لو سونس وما كيهمنيش لا نورم. شنو اللي كيهمني؟ ديريكسيون. واش عندهم ميم ديريكسيون؟ وي. دونك اش غنقدر نقول على الفيكتور ا ام مع او؟ راه سون كولينيير. دونك سي سولمون سي غادي تكون ا ام اي الفيكتور او مالهم سون كولينيير. مزيان. سي سولمون سي. دونك الا كانوا هادو كولينيير شحال غيكون كيساوي الديتيرمينون؟ دونك الديتيرمينون تاع ا ام مع او غادي يكون ايكال زيرو. منين جبت هادشي؟ ها هو نمشيو ها. دونك عندي جوج تاع لي فيكتور سون كولينيير فوقاش سي سولمون سي الا كان الديتيرمينون تاعهم ايكال زيرو دابري هاد لا بروبريتي هادي او اي في الا كانوا كولينيير. اش كيعني هادشي؟ سي سولمون سي اش كيعني؟ كيعني بان الديتيرمينون تاعهم ايكال زيرو. ها هي عندي جوج تاع لي فيكتور كولينيير دونك الديتيرمينون تاعهم غيكون ايكال زيرو. مزيان. سي سولمون سي هذا هو الرمز تاع الديتيرمينون. وشحال كيساوي؟ كيساوي زيرو. كان غنحط هنا لي كوردوني تاع ا ام. لي كوردوني تاع ا ام هادي فيكتور. دونك بوغ لابسيس هو لابسيس تاع ام ولابسيس تاع ا اللي هي اكس موان 3. وبالنسبه لوردوني نفس الشيء. لوردوني تاع البوان الثانيه ديما كنبدا بالاكستريميتي بالبوان الثانيه يكراك موان 2. هادو هما لي كوردوني تاع ا ام. او لي كوردوني تاع او راه هي 4 موان 1. غنمشي دابا نحسب الديتيرمينون. الديتيرمينون كندير هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دوك عطينا هذا في هذا نقدر نبدا بهذا في هذا حيت البرودوي كوموتاتيف. دوك عطينا موان 1 فوا اكس موان 3 الموان تاع القاعده هذا في هذا ولا هذا في هذا. راه البرودوي يسبق اللي عجبك. دوك غندير موان هذا في هذا شي كامل يقال زيرو. دونك هنا غنلقى واحد ليكواسيون فيها جوج تاع لي فاريابل. هذيك ليكواسيون اللي غتلقى كنسميوها ايكواسيون كارتيزيان تاع لا دروات دلتا. هادشي بسيط هادشي. دونك غتعطينا موان اكس الموان مع الموان غتعطينا بلس 3 موان 4 ايكغيك بلس 8 ايكال زيرو. دونك غتعطينا موان اكس موان 4 ايكغيك هنا 3 مع 8 تعطينا زائد شحال 11 شي كامل يقال زيرو. تقدر تحبس هنا ولا اش غندير انا؟ غنمشي لهاد ليكواسيون وغنضربها كامله في موانزه. غنضرب ليكواسيون كامله في موانزه. دونك ملي غنضرب كلشي في الموا غتعطينا اكس. علاش غنضرب في الموانزه؟ غير باش نحيد دوك لي موا برسطوني ما حملتهمش. دونك غنضرب كلشي في الموا. قلت هنا تقدر تحبس هنا. داكشي علاش في لا كيسيون ردوا معايا في لا كيسيون شنو فيها ديتيرميني ليكواسيون. نورمالمون هاد لا كيسيون غلطه. خصني نقول ديتيرميني اون ايكواسيون لان كاينين بزاف. يقدر يجي واحد يلقى هادي ويمشي يضربها في 100 يضرب كلشي في 100. دونك هذاك او بي سي غادي يتغيروا. هذيك في ليكواسيون كارتيزيان ديك الاو بي سي راه ماشي اونيك. راه ماشي كاين ثلاثي واحد او بي سي ديما غيكونوا لا. يقدر دابا شي واحد يحبس هنا ويقدر شي واحد يمشي كيما غندير دابا. انا غنمشي ليكواسيون وغنضربها كامله في موانزه. دوك عطينا بلس 4 ايكغيك مو 11 ايكالا زيرو. دونك مال هادي الور هاد ليكواسيون هادي اكس بلس 4 ايكغيك مو 11 مالها ايتون ايكواسيون. ردوا البال ما قلتش ايتان ايكواسيون لا ايتون ايكواسيون لان كاينين بزاف. غنقول ان ملي تكون عندي وحده كارتيزيان دو لا دروات دلتا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. كاينه واحد الطريقه اخرى باش نحدد ليكواسيون نسميها دوزيام ميثود. غادي نطول الفيديو شي شويه مي معليش.
دونك هاد دي هذا مالو، هاد دي هذا راه دروات ياك، دونك بويسكو هادي دروات دونك غادي تكون عنده ايكواسيون كارتيزيان. هاد ليكواسيون كارتيزيان غادي تكون كتكتب على شكل ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكالا زيرو. دونك هاد دي هادي هاد الدلتا هادي غتكون عنده واحد ليكواسيون كارتيزيان كتكتب على شكل ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكالا زيرو. دابا حنا شنو خصنا نلقاو؟ خصنا نلقاو ا و بي و سي، خصنا نلقاو ا و بي و سي. دابا الا رديتو معايا البال في لا كيسيون عطاونا الفيكتور ديريكتور قلنا قلنا U des coordonnées 4 moins 1 مال هادي est un vecteur directeur. مزيان. alors دونك عندنا هادي فيكتور ديريكتور ياك. شوفوا معايا هاد لا بروبريتي اش كتقول لي، كتقول لي بانه الا كانت شي دروات هذه هي ليكواسيون تاعو ا اكس بلس بي يكغيك بلس سي، ها هي قالوا لي بان هاد لا دروات هذه غادي تكون هاد الفيكتور هذه الفيكتور او موان بي دي دابسيس موان بي يدوردوني ا غادي تكون فيكتور ديريكتور. دونك اش ممكن ناخذ هنايا؟ دونك شحال هي شنو هي 4؟ ردوا لي شنو هي 4 هي موان بي. دونك نقدروا نلقاو بان موان بي ايكال 4. وشنو هي ا؟ شنو هي ا؟ هي موان 1. الوغ دونك غنلقى بان بي بغيت نحيد هاد الموا غنضرب هنا في موا وهنا في موا باش نحيد باش تلقى ليا مع الموا مع الموا تعطينا زائد. دونك غنضرب هنا نضرب هاد المعادله كامله في ناقص الموا مع الموا تعطينا بلس، ولكن ما تنساش راك ضربتي في الموا غتعطيك هنا موان 4. دونك بي قال موان 4. وشنو هي ا؟ راه لقينا هي 1. مزيان. دونك اشنو لقينا لحد الساعه؟ لقينا ا و بي. شنو بقى لنا؟ بقى لنا سي. دونك شحال كتساوي ا؟ هي 1. دونك 1 غتعطينا هي 1 فوا اكس. اشنا هي بي؟ بي هي موان 4 لهاد البلوس مع هاد الموا غتعطينا موان 4 فوا ايكغيك بلوس سي ايكالا 0. دوك اشنو باقي ما لقيناش؟ اشنو باقي ما لقيناش؟ عفاكم راه غلط هنا. ردوا معايا البال الأ شحال كتساوي الأ؟ راه غلط هنايا. دونك شحال كتساوي الأ؟ الأ هي موان 1 عفاكم، راه خصني واحد الموا هنا الموا. دونك شحال كتساوي أ؟ موان 1 عفاكم. نرجع لها باش تعرفوني علاش درت الموا. موان بي هي 4. وشنا هي أ؟ الأ هو الأردني ياك. شحال هو الأردني؟ هو موان 1. دونك أ كتساوي موان 1 عفاكم. خصني واحد الموا هنا، أنا زدتها موان 1. دونك تعطينا أ هي موان 1. دونك غنعوض أ بموان 1. مزيان. دابا اشنو خصنا دابا نلقاو؟ خصنا نلقاو ديك السي. هاديك السي هي اللي باقي ما لقيناش. دابا كيفاش غادي نلقى السي؟ ردوا معايا البال في لا كيسيون. في لا كيسيون اشنو باقي ما استعملتش؟ استعملت بان هذه راه فيكتور ديريكتور، انا استعملتها هنا. شنو باقي ما استعملتش؟ ما استعملتش ديك ا. دونك شنو عندي هنايا؟ دونك في لي دوني شنو عندنا؟ واخا سمحوا لي عفاكم. قلنا الأ دابسيس. شنو هي الأ؟ شنو هما لي كوردوني تاع أ؟ هما هادو
3 2 مال هادي ابارتيال دلتا. دونك بويسكو هادي ابارتيال دلتا، دونك هاد لي كوردوني هادو غادي يكونوا كيفيريفيو هاد المعادله هادي، غادي يكونوا كيفيريفيو المعادله. غنمشي نعوض اكس ب 3 وغنعوض ايكغيك ب 2. قلنا الور دونك موان 1 فوا اكس اللي هي غناخد اكس هي 3 موان 4 فوا ايكغيك اللي هي 2 بلوس سي ايكال 0. الور دونك هادي غتعطينا موان 3 موان 8 بلوس سي ايكال 0. الور دونك هادي غتعطينا موان 11 ملي غتمشي لهاد الجي غتولي 11. هادي موان 3 هي موان 11 ولكن دابا راه ديتها لهاد الجي دونك غتولي هي 11. دونك اش غنقول؟ دونك هاد ليكواسيون هادي موان 1 ولا موان اكس موان 4 y شنو هي سي؟ شحال لقينا سي؟ هي 11 بلس 11 مال هادي est une équation cartésienne دو لا دروات دلتا. ردوا معايا على بالي واحد القضيه هنا. شتي هاد ليكواسيون اللي لقيت هنا بانت لكم راه هي هادي، بانت لكم هي ولا ماشي هي؟ دابا الا بغيت نلقى نفسها غنمشي عاوتاني لهادي وغنضربها في موان 1. دونك هادي راه اون ايكواسيون دو لا دروات دلتا، و الا ضربتها في موان 1 الا ضربناها في موان 1 دو ردوا معايا البال ضربناها في موان 1 غنلقى هادي. دونك الا ضربتها في موان 1 غنلقى اكس بلس 4 y موان 11 ايكال 0 مال هادي est une équation cartésienne de la droite delta. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دوك حنا لقينا ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دلتا en utilisant deux méthodes différents شويه. مزيان قالوا لنا في لا كيسيون 3 قالوا لنا مونطري كو دي اي دلتا 150. قالوا لنا مونطريو بان دي دلتا 150 في ديك البوان اللي عطاونا تمايا. دونك باش نمونطري بان دي دلتا راه 150 فوقاش غنقول بان 150 سي سورمون سي ديتيرمينون تاع يو في ديفيرون دو زيرو. اذا الا باقيين عقلتوا معايا اشنا هي الفيكتور ديريكتور تاع تاع دي فين درتها فايت لقيناها مشى هادشي سيرات الفوليا الورق شتي فين مشى فيكتور ديريكتور دو تي ماشي هنا هاهي فيكتور ديريكتور هي 1 3 سميتها انا في الفيكتور ديريكتور تاع دي سميتها في. وبالنسبه للفيكتور ديريكتور تاع دلتا سميتها يو كاينه في ليكزيرسيس. مزيان ايكالا غنعوض هنا بلي كوردوني تاع في. لي كوردوني تاع في هما هادو 1 3. اشنو هي الفيكتور ديريكتور تاع دلتا سميتها يو لقيناها ولا معطيه في ليكزيرسيس هي 4 موان 1. دوك عطينا 1 فوا موان 1 اللي هي
غنعاود نكتبها بشويه. موان هذا في هذا، موان هذا العدد في هذا العدد، 3 فوا 4. هاد الموان هادي تاع القاعده. دوكا تعطينا موان زان موان 12. دوكا تعطينا موان 13. هاد موان 13 هادي راه ديفيرون دو زيرو. دونك لقينا الديتيرمينون ديفيرون دو زيرو. دوك اش غنقول على دي و دلتا 150. دونك لا دروات دي يا لا دروات دلتا مالهم راهم متقاطعين 150. مزيان. شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ في البوان او. دونك بويسكو هاد لي دروات 150 مزيان، دونك غيكونوا كيتقاطعوا في بوان وحده. هنا سميتها اي تما سماوها او. دونك غنمشي لهادي وغنغيرها ب او. مزيان. دونك بويسكو متقاطعين راه غيكونوا كيتقاطعوا في بوان وحده. الور دونك دي غيكون كيتقاطع مع دلتا فاش في واحد لونسومبل شحال فيها من بوان؟ فيها بوان وحده. مزيان. دابا ديك البوان قالوا لنا مونطريوها راه هي موان زان 3. دونك هاد البوان هادي باش نقول بان ديك البوان راه هي البوان دانترسيكسيون، خص هاد الاو تكون الا رديتو البال هاد الاو راها ابارتيال دي وها عاوتاني اي ابارتيال دلتا. دونك خصني نمشي نفيريفيو واش بصح هاد البوان هادي راها ابارتيال دي و دلتا بجوج. باش غادي نعرف؟ ساهله. خص لي كوردوني تاع او، خص هاد موان زان و 3 خصهم يكونوا كيفيريفيو ليكواسيون كارتيزيان تاع دلتا و ليكواسيون كارتيزيان تاع دي. دونك اون غنمشي نشوفو واش كيفيريفيو لي نبدا بالدي. فين هي ليكواسيون كارتيزيان تاع الدي؟ معطيه في معطيه هي دي اللي معطيه في سميتو. دونك غنمشي نحسب. دونك 3 باش غنعوض اكس غنعوض منين جيت 3 هي لا 3 باش غنعوض اكس غنمشي نعوض هذا الشيء اللي عندنا موان زان. اشنو عندي هنا؟ عندي هنا موان، ها هي موان. باش غنعوض ايكغيك، هاد ايكغيك باش نعوضها ب 3 بلس 6 وغنحسب. ملي غنحسب شحال عطاتينا هنا موان 3 هي موان 6 بلس 6 هي 0. اش كيعني هادشي؟ الوغ شنو؟ الوغ هاديك البوان موان 3 موان زان 3 راها ابارتيال دي حيت كتفيريفي، حيت ملي حسبنا لقينا بصح 0 دونك راها ابارتيان. قلنا عاوتاني غنمشي نشوف واش بصح كاينه في دلتا. دونك خص باش تكون ابارتيان خصها تكون كتفيريفي لي هادشي. دونك غندير هاد الموان ها هي باش غادي نعوض اكس غنعوضها بموان زان. هاد الموان زان هاد موان 4 وباش نعوض ايكغيك ب 3 هنا كاينه الفوا بلس 6 شحال كيساوي هادشي؟ دونك الموان مع الموان لا ماشي بلس 6 لا هنا بلس 11 اسمحوا لي عفاكم هنا عندي بلس 11 هنا. دونك هنا الموان مع الموان تعطينا البلس، هنا الموان مع 3 غتعطينا موان 12 موان 12 بلس 1 هي شحال؟ موان 12 بلس 1 هي موان 11 موان 11 بلس 11 هي 0. الوغ شنو؟ دونك هاد الاو هادي اللي لابسيس تاعها موان 3 راها ابارتيال لدلتا. دونك اش كيعني هادشي؟ راه هي البوان دانترسيكسيون لان هادوك لي دروات راه كيتقاطعوا في بوان وحده دونك راه غتكون هي بوان دانترسيكسيون. دونك دي راه كيتقاطع مع دلتا في بوان وحده في هذيك لونسومبل فيها بوان وحده هي او. اشنو هو هذاك الاكس؟ هي موان 3 هي موان زان وليكريك هو 3. دونك هذوك راه 150 في ديك البوان. دونك احنا جاوبنا. ندوزو لا 4e كيستيون.
كاتخيم كيسيون قالوا لنا سوا اف سوا اف ان بوان دي بلون عطاونا ام ان بارامتر غيال، هذاك ام غيال. قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني لو غيال ان، هاد الان هذا كاين واحد، ردوا البال هنا ما قالوش لنا ديتيرميني ان غيال، قالوا لنا لو غيال. علاش؟ لان داك الام راه غيكون غنلقاو واحد بور كو ا بي اف او سوا ان باراليلوغرام. دونك ديما ملي يقول لك شي حاجه بور كو اعتبرها انت بحال هي ساشون كو، بحال هي علما ان. دونك غادي نمشي نبدا منها. اون ا بي اف او باراليلوغرام. نمشي نرسم واحد الباراليلوغرام باش يبان لكم اش ممكن نقول. دونك باراليلوغرام كيكون شي حاجه بحال هكا. مزيان، نسميه ا بي او اف او. مزيان، الا كان هذا باراليلوغرام اش ممكن نقول على هذا الفيكتور هذا؟ ا بي مع او اف. اختار لي فيكتور اللي يعجبك. اش ممكن نقول عليهم؟ الا رديتي البال راه عندهم ميم ديريكسيون، دونك غيكونوا كونيليير كولينيير. الور ا بي اي او اف، ا بي يقدر تاخذ ا بي مع اف او، لان انا ما كيهمنيش لو سونس، كيهمنا غير لا كولينياريتي. سون الور دوك الا كانوا كولينيير شحال غيكون كيساوي ديتيرمينو نتاعهم؟ غيكون كيساوي زيرو دابري لا ديفينيسيون لي ولا لا بروبريتي اللي درنا. الور ما تنساوش راه الهدف تاعنا هو نحددو ان. اشنو هما لي كوردوني تاع ا بي؟ لي كوردوني تاع ا بي يمكن راه فايت حددتهم. هما موان زان 3 موان زان موان 3 موان زان موان 3. اشنو هما لي كوردوني تاع اشنو هما لي كوردوني تاع او اف؟ لابسيس هو لابسيس تاع الاكستريميتي مو لابسيس تاع لوريجين. اشنو هو لابسيس تاع ام تاع اف؟ هو ام، ولكن خصنا نقصو منه لابسيس تاع او. شنو هو لابسيس تاع او؟ هي موان زان. دونك موان زان مع هاد المو غتعطينا بلس 1. وبالنسبه لوردوني شنو هو لوردوني تاع اف؟ هو زيرو. زيرو غنقصو منها لوردوني تاع او. لوردوني تاع او هو 3. ما تنساوش هادشي غيكون كيساوي زيرو. علاش؟ لانهم سون كولينيير. الور دوك عطاتينا هنا شحال عطاتينا؟ موان زان في موان 3. هادي راه غتعطينا موان 3. موان زان في موان 3 راه هي 3. نمشي غير بشويه. موان زان فوا موان 3. الموان تاع القاعده هذا في هذا. نساوش هادشي كامل قال زيرو. الور دونك هنا لا تعطينا 3. هنا الموان معناها تعطينا 3. دونك عطاتنا بلس 3 ام بلس 3 ايكال زيرو. الور دونك هنا 3 مع 3 تعطينا 6، وملي غتمشي لهادشي غتولي موان 6. دونك 3 ام ايكال موان 6. دونك ام ايكال موان 6 سور 3 اللي هي موان 2. دونك ام ايكال شحال؟ ايكال موان 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم. قالوا لنا فيريفي كو اف ابارتيان دي. قالوا لنا فيريفي كو اف ابارتيان دي. دونك باش تكون اف ابارتيان دي خص هاد لي كوردوني تاعها الا مشيت عوضتهم، الا مشيت عوضت لي كوردوني باكس و y خصني نلقى زيرو. دونك بتيت بي. دونك غنمشي للمعادله هذه. علاش هذه المعادله؟ لان هي ليكواسيون كارتيزيان تاع دي. عندي هنا دي اشنو هي ليكواسيون كارتيزيان راه معطيه. دونك غندير 3 فوا اكس. شنو هي اكس؟
شحال لقينا شنو هي بإكس؟ هي ام، ولكن شحال لقينا ام؟ لقيناها هي موان دو. شنو عندنا؟ موان إيكغيك، موان وشنو هي إيكغيك؟ غنمشي نعوض إيكغيك بزيرو، غنعوض إيكغيك بزيرو. بلوس 6 ماشي خصك ديرها كتساوي زيرو، لا راه قال لك فيريفيوه، خصك تحسب، خصك تلقى زيرو. دوكا تعطينا هنا موان 6 بلوس 6 اللي هي زيرو. دونك حسبتي ولقيتي زيرو. دوك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان دونك لي بوين اف داب 6 موان 2 اي دو كوردوني اكس ايكغيك موان 2 زيرو. هاد موان 2 راهي، هاد الموان 2 راه هي ام، مالها؟ راها ابارتيال دي. علاش ابارتيال؟ لان ملي حسبنا لقينا زيرو، لقينا هاد لي كوردوني كيفيريفيو ليكواسيون. نتمنى هادشي يكون مفهوم. كما قلت لكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.